الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من يرى في المنام أن الغزال يطارده علامة على الحظ القادم السعيد له في الحياة. رؤية مطاردة الغزال دليل على الرزق الواسع والقادم، والله أعلم. رؤية مطاردة الغزال في المنام علامة على النفوذ والقوة التي يحصل عليها صاحب الرؤيا الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم. رؤية الفرخ الصغير من الغزال علامة على الرزق الكثير القادم لصاحب الرؤيا. من يرى في المنام فرخ الغزال علامة على طفل جديد يولد له في العائلة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الغزال الصغير علامة أنها تخطي مشاكل وأمور صعبة في الحياة. حلم المرأة بالغزال الصغير علامة على حملها القريب ورزقها الواسع الأيام القادمة، والله أعلم. من يرى لحم الغزال علامة على الخيانة التي يتعرض لها صاحب الرؤيا. إذا رأت المرأة المتزوجة لحم الغزال علامة على الخيانة الزوجية، والله أعلى وأعلم. رؤية لحم الغزال علامة على أزمة تعاني منها المرأة هذه الأيام، والله أعلم. إذا رأت المرأة في منامها أنها تمسك بلحم الغزال علامة على الحياة السعيدة المستقرة، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة للحم الغزال الميت علامة على شعورها بالوحدة الشديدة، والله أعلى وأعلم. صيد الغزال في المنام علامة على الحب في حياة صاحب الرؤيا بشكل كبير. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تصطاد الغزال علامة على إصرارها لتخطي الاضطرابات في حياتها، والله أعلم. رؤية صيد الغزال علامة للوصول للأهداف والطموحات في الحياة، والله أعلم. رؤية صيد الغزال علامة على تحقيق الأمنيات والتخلص من المشاكل في الحياة، والله أعلم. شراء لحم الغزال والله أعلم علامة على تحمل المسؤوليات الأيام القادمة. إذا رأى الإنسان أنه يشتري الغزال علامة على علاقة جديدة تنتهي بالزواج، والله أعلم. حلم العزباء أنها تقوم بشراء الغزال علامة على الكرم التي تتمتع به هذه الفتاة في الواقع، والله أعلم. رؤية شراء الغزال في المنام علامة على الزواج القريب للرجل أو المرأة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تشتري الغزال وكان لونه جميل علامة أنها سوف تتزوج إنسان يتمتع بالطيبة والصفات الحسنة خيرا من طليقها، والله أعلم. رؤية ذبح الغزال علامة على فراق الأحبة، والله أعلم. الغزال المذبوح علامة على خسائر في الأموال بشكل كبير. إذا رأى التاجر أنه يقوم بذبح الغزال علامة على خسارة مادية يتعرض لها في تجارته للأسف الشديد، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة أنها تذبح الغزال علامة على مشاكل كبيرة بينها وبين زوجها قد تؤدي للطلاق، والله أعلم. من يرى في المنام غزال يطارده علامة على الحظ السعيد القادم له. حلم مطاردة الغزال دليل على الرزق الواسع والخير الكثير. رؤية مطاردة الغزال علامة على النفوذ والقوة التي يتمتع بها صاحب الرؤيا بشكل كبير، والله أعلم. رؤية وجود الغزال في بيت الإنسان علامة على الخير القادم لأهل ذلكم البيت. إذا رأت المرأة المطلقة الغزال في بيتها علامة على مناسبة سعيدة تحدث لها كزواج أفضل من السابق، والله أعلم. رؤية الغزال داخل بيت المرأة المتزوجة علامة على الرزق الواسع والأموال الوفيرة لها ولزوجها، والله أعلم. رؤية الغزال في المنام علامة على دخول مرحلة جديدة في الحياة تتسم بالسعادة والأمور الحسنة، والله أعلم. الغزال في المنام علامة على الحياة المليئة بالحب والاستقرار، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء الغزال بقرون كبيرة علامة أنها سوف تتزوج رجل قوي البنية يتمتع بالقوة والشجاعة والوسامة، والله أعلى وأعلم. ومن يرى في منامه الغزال يكون دليل على التغيرات الإيجابية إما في بيته أو عمله، والله أعلى وأعلم. رؤية الغزال الصغير في المنام علامة على الحب والمودة بين أفراد الأسرة، والله أعلم. من يرى في منامه فراخ الغزال الصغير علامة على طفل جديد في الأسرة الأيام المقبلة. إذا رأت المرأة المتزوجة الغزال الصغير علامة أنها امرأة مألوفة وتحب الخير للجميع، والله أعلم. حلم الغزال الصغير علامة على اقتراب الرزق الواسع لأهل البيت إذا وجد فيه هذا الغزال، والله أعلى وأعلم. يا الله يا عظيم. اللي شاف اللي هو راح اسكندرية لو محافظته أقل من
يعني اللي بيسافر البلد أغنى من بلده يبقى وضعه المادة هيبقى أحسن، واللي بيسافر البلد أفقر من بلده وضعه المادة هيبقى أسوأ الأيام القادمة. فدي على حسب يعني إيه البلد اللي أنت رايحها، والله أعلى وأعلم. علمت إن أنا بشتري خاتم وبعدين لقيت فص معاه، ما إحنا قلنا دي، ما إحنا قلنا دي. وأكل الذهب في المنام علامة إن الواحد رزقه هيوسع على فكرة بكل سهولة، اللي يأكل ذهب جميل يعني، والله أعلم. لا تشتري سلسلة ما كانش عليها كمال وبعدين جبت الفاتورة سبته. يمكن بشتري خاتم طلع حلو وبعدين لقيت سلسلة بس. اللي بيشتري حاجة والبيعة دي ما تمتش مش تمت يبقى في حاجة في حياته مش هتتم، شغل سفر زواج كده يعني، والله أعلى وأعلم. ريش أبيض يلف حولي وريش بنفسجي، يبقى في مناسبة سعيدة هتحصل لك، زواج، عمل جديد، هتشتري حاجة جديدة كده يعني. لو كان الريش ده جميل وشكله حلو زي ما بتقول، والله أعلى وأعلم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نفس اسم خطيبه ولكن شكله مختلف وعيونه كبيرة مطلقة. تزوجت بشخص بنفس اسم خطيبه ولكن شكله مختلف وعيونه كبيرة مطلقة. والله أعلم، يبقى أنت بتفكري فيه كتير أو هو بيجي في بالك كتير، فأنت نفسك تتزوجي واحد يكون نفس المواصفات يعني، أو نفسك ترجعي له هو شخصيا، والله أعلم يعني. لا كده لا كده بس، والله أعلم. شوف جدتي المطافية تخرج من الطين شوكتين وللأكل وكأنها تقول لي ارحلي منها. لو طلعت من الطين شوكتين وفضلوا يعني متسخين وهي ادت لك الشوكتين دول علامة اللي في مشاكل بينك وبينها، انما لو نظفتهم وادتهم ليكي علامة ان المشاكل هتنتهي خلاص، والله اعلم. حلمت ان انا اركب في حافلة رايحة للحج مطلقة، يبقى هتتنقلي حياة جديدة افضل لو كانت الحافلة دي جديدة يعني ومريحة وكده، هتتزوجي زواجة افضل من السابقة، والله اعلم. شيخ حلمت ان انا مسافر انا وجوزي بلد اجنبي وكنت اوصي امي على اولادي بس ما شفتش جوزي في الحلم رغم لو انت رحت بلد اغنى من البلد اللي انت عايشة فيها يعني ماديا واقتصاديا، يبقى وضعك المادة هيتحسن الايام القادمة. ما شفتش جوزك يبقى انت الخير ده هيجي لك انت لوحدك، والله اعلم. وبتوصي امك على او بتوصي حد على اولادك، هيبقى الرزق دي جاي لك انت اكتر يعني. الحلم الأكل من الشجر، لو الشجر طازج وجميل برضه بتدل على سعة في الرزق أو العمل لصاحب الرؤية. أصلي بالناس بصلي وما كملتش الصلاة يقولوا لي اقرأ السورة الأولى مكة والثانية مدنية. لا صليت وما كملتش الصلاة علامة اللي انت مقصر في أمور دينك وإسلامك، والله أعلم. صليت وما كملتش الصلاة يبقى انت مقصر، اما في الصلاة في قراءة القرآن كده يعني، في تقصير ما في حياتك في الامور الدينية. رؤية شخص ابيض بدون ملامح وانا مش فاهم. رؤية شخص ابيض بدون ملامح وانا اتزوج به ومعه امرأة ثانية واشخاص بدون ملامح. والله أعلم، علامة اللي فيه غموض في حياتك، اللي شافت تزوجت واحد من غير ملامح فيه غموض في حياتها. يعني لو انت مش متزوجة هتتزوجي واحد الحياة فيها غموض، ولو انت متزوجة هيبقى في غموض بينك وبين جوزك، حاجات يعني مش معروفة. علمت ان ام المتوفية عندنا في البيت وانا اقول وقاعدة معاه محدش ضمن الميت من الحياة متزوجة ما عندي عيال. والله أعلم. طالما أنت قاعدة معاها وهي طبعا بعد كده اختفت أو سابتك ومشيت لوحدها، علامة اللي بإذن الله عمرك هيطول في الحياة، دي حاجة. تاني حاجة كان في عمار بينك وبينها يعني بتحبها وهي بتحبك وكده، والله أعلم. بس متزوجة حلمت مجموعة رجال دخلوا البيت أعمل لهم شاي، رأيت نفس متزوجة حلمت ان انا بيضاء كلام.
اللي شافت فتحت ليمون اخضر كتير، لو ما كانتش يعني انجبت هترزق بالاولاد قريب ان شاء الله. نمت ان انا راكبه وزه وكانت متزينه، وبعدها ما وصلت اخدت البيض منها اكثر من واحده مطلقه، يبقى ان شاء الله هتتزوجي قريب، والله اعلم يعني. بس والله اعلى واعلم. متزوجه حلمت بيضاء ومحجبه على اساس انها دكتوره، واشرح لي حالتي، قالت حامل ان شاء الله. يبقى انت بتفكري في الحمل كتير، نفسك تحملي في الواقع يعني، والله اعلم.